لو انت اول مرة تشوف قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب، قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة مهمة جدا، يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. ويا ريت تدعمني بقى باشتراك ولايك، ويا ريت تشير الفيديو ده لناس كتير قوي من اصحابك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة للنهاية، لأن ما ستسمعه الآن ليس مجرد حكاية، بل اختبار لقدرتك على التحمل، على الصبر، على البقاء واقفاً عندما ينهار الجميع. هناك طريق لا يجرؤ أحد على عبوره، طريق تملأه الخيانات، الخيبات والدموع، طريق لا يسلكه إلا أولئك الذين خلقوا ليغيروا العالم. فيه تكسر العظام وتسحق الأحلام، لكن من يعبره يصبح اسمه خالداً لا يمحى. هذه ليست قصة نجاح عادية، بل ملحمة إنسانية تروى بالنار والدم والعرق. استعد، لأنك على وشك أن تدخل الطريق المليء بالأشواك الذي لا يسلكه إلا العظماء. هناك طريق خفي لا يعرفه سوى القلة، طريق لا تنيره الأضواء ولا تصفق له الجماهير، طريق يختبر فيه الإصرار وتوزن فيه الأرواح قبل الأجساد. الداخل إليه لا يعود كما كان، لأن الأشواك لا تجرح القدم فقط، بل تنقش على القلب معنى الصمود. في قرية نائية خرج شاب اسمه آدم، يحمل في صدره حلماً أثقل من سنوات عمره. كان الناس يسخرون منه، يقولون لن تصل لأنك لا تملك شيئاً، لكنه كان يبتسم بهدوء لأن داخله ناراً لا يراها أحد. قرر أن يسلك الطريق الذي يفر منه الجميع، الطريق المليء بالصخور والعواصف والظلال التي تبتلع الضعفاء. في أول خطوة تمزق جلده، سال دمه، تزلزل قلبه، لكن صوته الداخلي همس له: اكمل، فالعظماء لا يولدون في الراحة. ليال طويلة مشى فيها وحيداً، يتغذى على الصبر ويشرب من أنهار الخوف، حتى تحولت خطواته إلى صدى يسمعه الجبل ذاته. لم يكن يبحث عن مجد، بل عن زيته التي ضاعت بين الرفض والخذلان. وفي منتصف الطريق رأى آخرين قد سقطوا، بعضهم استسلم وبعضهم ظل يبكي في صمت. اقترب منهم، لكنه لم يمد يده ليحملهم، لأن الطريق لا يكمله إلا من قرر أن ينزف حتى النهاية. وصل المسير محاطاً بالريح والغبار والذكريات التي تحاول سحبه إلى الوراء، لكنه تذكر الوعد الذي قطعه لنفسه ليلة الرحيل: لن أعود إلا منتصراً أو رماداً. مرت الأيام وتحولت الجروح إلى ندوب تضيء وجهه كأنها أوسمة. كل شوكة كانت درساً، وكل سقوط كان خطوة نحو القمة. وعندما وصل أخيراً إلى آخر المنحدر، لم يجد بوابة من ذهب ولا تصفيقاً ولا تمثالاً باسمه. وجد فقط مرآة كبيرة من الحديد الصدئ تعكس وجهاً تغير كلياً، وجه رجل لم يعد يخاف شيئاً، لأنه عرف أن المجد ليس في الوصول بل في الاستمرار رغم الألم. ابتسم وهو ينظر إلى نفسه وقال بصوت مبحوث: لقد سلكت الطريق الذي لا يسلكه إلا العظماء، والآن لم أعد كما كنت، ولن أكون بعد الآن مثل أحد. ثم تابع سيره يختفي خلف الأفق، بينما الشمس تلامس وجهه كأنها تبارك انتصاره الأخير. في ذلك اليوم فهم الجميع أن العظمة لا تملح، بل تنتزع من قلب المعاناة، خطوة بخطوة، شوكة بشوكة، حلماً بحلم. بعد عبوره تلك الرحلة القاسية، وجد آدم نفسه في أرض لم تشبه شيئاً عرفه من قبل. الهواء أثقل، والسماء تميل إلى لون رمادي غامض، كأنها تتذكر كل من عبروا قبله وسقطوا في صمت أبدي. كانت خطواته حذرة، لكن نظرته حادة، مليئة بنور لا يخمت. لم يعد يخاف النزيف أو الوحدة، صار يرى في الوجع دليلاً على الحياة، وفي الخطر وعداً بالخلود. تقدم نحو واد مليء بأشجار متشابكة كأنها فروع من حكايات منسية. هناك التقى عجوزا مغطى بالتراب، يحمل في عينيه أسرار قرون غابرة. قال له بصوت أجش: أيها العابر، ما الذي تبحث عنه بعد كل ما نزفت؟ أجابه آدم بثقة صامتة: أبحث عن سبب البقاء بعد أن عرفت طعم الفناء. ابتسم العجوز بخفوت يشبه الحنين، ثم أشار إلى تلة مرتفعة تتوهج عند الغروب. قال له: من يقف على قمتها يرى وجه الحقيقة، لكن القمة لا تعطي إلا لمن خلع عن نفسه الخوف والغرور.
تابع الطريق تتبعه الريح كأنها ترقب امتحانه الأخير. الصخور تحت قدميه كانت حادة والظلال تمتد لتغريه بالراحة، لكنه مضى دون تردد. كان يسمع في داخله أصوات الماضي تذكره بمن سخروا منه، بمن شككوا في قدرته، فابتسم بلا كراهية. أدرك أن الانتقام الحقيقي هو أن تصبح فوق ما توقعوه، لا أن تثبت لهم أي شيء. وعندما وصل إلى القمة لم يجد مجرد منظر خلاب، بل بوابة من ذهب صاف تنبض بهدوء. مد يده نحوها فاخترقها دفء غريب، كأنها تعيد كتابة ذاكرته. رأى طفولته، دموع والدته، ليالي الجوع ووعود الفزع التي لم تتحقق. ثم سمع صوتا في داخله يقول: العظمة ليست أن تصل، بل أن تلهم الآخرين ليبدأوا السير. انفتح أمامه الأفق ورأى العالم من فوق، المدن، البشر، الحروب، الأمال، كلها تتنفس في فوضى جميلة. عندها فهم أن الطريق لم ينتهي، بل بدأ من جديد، وأن كل خطوة قادمة ليست له وحده، بل لكل من سيجرؤ على مواجهة ذاته. مد ذراعيه نحو الريح، ترك الندوب تتلألأ على جلده كأنها نجوم صغيرة، ثم همس للعالم من فوق القمة: أنا لست بطلاً، أنا مجرد شاهد على ما يمكن أن يفعل الإصرار حين لا يبقى شيء سواه. وبينما غابت الشمس خلف الجبال، ظل واقفاً هناك يبتسم بلا خوف، لأن الطريق علمه أن النهاية ليست موتاً، بل ولادة جديدة لمن لم يستسلم. في اليوم التالي نزل آدم من القمة لا يحمل سيفاً ولا تاجاً، بل نظرة هادئة تشبه فجراً جديداً. كان كل ما حوله ساكناً، كأن الطبيعة تنتظر قراره التالي. الطريق خلفه امتلأ بإثار الدم والتراب، أما أمامه فتمدد واد واسع يغمره الضباب، كأنه يخفي خلفه مرحلة أخرى من الامتحان. اقترب من قرية غارقة في البؤس، وجوه أهل ومطفئة، وعيونهم غارقة في استسلام مر. جلس قرب بئر مهجورة، وضع كفيه على الماء العكر، فرأى انعكاساً غريباً. لم يرى وجهه، بل وجوها كثيرة تشبه في التعب والرغبة في النجاة. حينها فهم أن قصته لم تعد تخصه وحده. تجمع حوله بعض الشبان تتأرجح في نظراتهم شرارة فضول خافتة. سأله أحدهم: هل فعلا يوجد طريق يقود إلى النور؟ ابتسم وقال بثبات يشبه الصخر: لا يوجد طريق جاهز، النور يولد من خطواتك الأولى حين ترفض أن تبقى مكانك. بمرور الأيام صار الناس يتمعونه بلا وعد ولا وعود، فقط لأنهم شعروا أن صوته يحمل صدقا لم يسمعوه من قبل. لم يدعهم إلى ثورة، بل إلى وعي جديد. علمهم أن الهزيمة ليست سقوطا، بل لحظة فهم، أن النجاح لا يقاس بما ضحكه، بل بما تتجاوزه. ومع كل مساء كان يجلس أمام النار يحدثهم عن الرحلة القديمة، لا كمن يتباهى، بل كمن يحذر: كل شوكة ستمسكم ستسلب منكم شيئا، لكنها ستمنحكم شيئا أعظم، وضوحا لا يزول. تحولت القرية شيئا فشيئا إلى مركز غامض للنهضة. بدأ الناس يزرعون، يتعلمون، يبنون، يكتبون، يجربون، حتى صارت الأرض تنبض بالحياة. لكن شهرة آدم تجاوزت الحدود، فخاف منه الحكام واعتبروه تهديدا صامتا لا يمكن قتله. أرسلوا إليه رسائلا محملة بالوعود والمكائد، لكنه لم يجب. لم يكن يسعى للسلطة ولا يحلم بالمجد، كل ما أراده أن يرى العالم يتحرك من جديد دون خوف. وفي ليلة عاصفة جاءه صبي صغير يحمل في عينيه نفس البريق الذي كان في عينيه يوم بدأ. قال له: علمني كيف أسلك الطريق الذي سلكته أنت. نظر إليه طويلا، ثم وضع يده على كتفه قائلا: أنا انتهيت من عبور الأشواك، الآن جاء دوركم لتشقوا طريقكم الخاص. لا تسألني عن الخريطة، لأن العظمة لا تورخ، تكتسب وحدك. غادر الصبي واختفى بين الظلال، ووقف آدم ينظر نحوه حتى تلاشى صوته في البعد. ثم رفع رأسه إلى السماء وقال بهدوء يشبه السلام الأخير: لقد آن الوان أن أصمت، فالأبطال الحقيقيون هم من يأتون بعدنا. ترك المكان يمتلئ بالضوء،
كأن الأرض نفسها تشكره على ما زرع من وعي. ومنذ ذلك الليلة لم يرى مجددا، لكن في كل قرية يظهر رجل أو مرأة يبدأون السير فوق الأشواك دون خوف، يهمسون بذات العبارة القديمة: الطريق المليء بالأشواك لا يسلكه إلا العظماء. مرت أعوام طويلة بعد اختفاء آدم، لكن صداه لم يخفت. في البقاع البعيدة كان ذلك الصبي قد شب، وجهه يحمل صرامة التجربة ودفء الإيمان بما رآه في معلمه الأول. كان اسمه سليم، ومنذ تلك الليلة لم يهدأ قلبه، كأن جدوى خفية في صدره تدعوه للسير بلا توقف. استيقظ قبل الفجر، حمل حقيبة صغيرة وترك قريته خلفه. لم يكن يبحث عن مجد شخصي، بل عن معنى يوازي الحلم القديم. في كل مدينة يمر بها كان يروي حكاية الرجل الذي تحدى المستحيل، لا ليبهر الناس بل ليوقظهم من سباتهم الطويل. بدأت القصص تنتشر كالنار، تتحول إلى أناشيد في الأسواق وحكايات تروى للأطفال. لكن السلطة المذعورة من أي وعي حر رأت في كلماته خطرا، أرسلت رجالها لتتبعه. لكن سليم لم يختبئ، واجههم بالكلمة لا بالسيف. قال لهم يوما: أنتم تخافون من يعرف طريقه، لأن من يسير على بصيرة لا يقاد ولا يشترى. كلماته تلك صارت شرارة تمرد هادئ يمتد من قلب القرى إلى جدران المدن العتيقة. وفي إحدى الليالي دخل مدينة تغرق في الظلام. الناس هناك يعيشون في صمت خانق بلا أمل ولا أحلام. وقف في الساحة، رفع صوته قائلا: حين تخنقك الجدران ازرع لافذة، حين يطفئك الخوف اضئ قلبك بالأسرار، فكل شوكة في الطريق ما هي إلا امتحان لمن يستحق الوصول. تجمع المئات حوله، ألسنتهم تلهث من الدهشة وعيونهم تلمع كبداية فصل جديد. لم يكن نبيا ولا قائدا، لكنه صار رمزا يعيد للبشرية قدرتها على التحدي. وبينما كانت الجموع تهتف، لمح وجها مالوفا في الحشد، رجلا مسنا يحمل ذات النظرة التي كان يعرفها من حلم قديم. اقترب منه ببطء، وعندما تلاقت العيون لم يقل أحدهما شيئا، فقط تبادلا ابتسامة صامتة ملأها الاعتراف، كأن روح آدم عادت في ذلك الرجل للحظة واحدة لتبارك استمرار الرسالة. اختفى الشيخ بعدها في الزحام، لكن في تلك اللحظة شعر سليم أن الطريق اكتمل. لم يعد بحاجة لإثبات شيء، فقد صار جزءا من سلسلة أبدية يسير فيها كل من آمن بأن الألم بوابة الخلود. رحل عند الفجر، تاركا خلفه شعلة من الوعي تتقد في كل قلب سمع صوته. ومنذ ذلك الحين لم يعد الناس يخافون السير فوق الأشواك، لأنهم فاهموا الحقيقة التي همس بها يوما آدم، أن الطريق ليس عقوبة بل امتحان الخلود لمن يملك الشجاعة أن يبدأ. مرت قرون وانقلبت الأزمنة، وتحولت تلك الحكاية إلى بذرة أنبتت حضارة تبنى على مبدأ واحد: أن السقوط لا يعني النهاية بل بداية الصعود. نشأت مدن جديدة لا تحكمها الملوك بل يديرها الحكماء الذين ساروا فوق الجراح وخرجوا من العتمة أحياء بالوعي. لم تعد القصور رمزا للفخر، بل أصبحت مراكز للتأمل والتعليم. فيها تروى الأساطير لا تمجيدا للأبطال بل تذكيرا بالرحلة. سميت تلك الأمة أرض السائرين. لم يكن فيها جيش ولا سلاسل ولا عقوبات، لأن أهلها آمنوا أن أعظم الانتصارات تنتزع من الداخل. في شوارعها تنتشر جدران حجرية منقوشة بعبارات قصيرة من وحي التجربة: من يتجنب الألم يهرب من المعنى، كل شوكة طريق تخفي زهرة لم تزهر بعد. الأطفال هناك يتعلمون الصبر قبل القراءة، يتدربون على الصمت قبل الحديث، لأنهم يدركون أن الحكمة لا تلقن بل تكتسب بالعبور. الزمن لم يطمس اسم آدم ولا سليم، بل صار الاثنان رمزين لفكرة واحدة: أن الوعي أقوى من الحديد، وأن الخوف أكبر عدو للروح. وفي قلب العاصمة بنيت ساحة هائلة، وسطها عمود من حجر أسود تعلوه شعلة لا تنطفئ، كتبت أسفله جملة واحدة فقط: هنا بدأ أول من سار فوق الأشواك.
كان القادمون من أنحاء العالم يقفون أمامها في صمت مهيب، ثم ينحنون احتراما لا للشخص بل للمسيرة التي غيرت مصير البشرية. ومن بين الحشود يظهر دائما وجه شديد، عيناه تتقد بذات النور القديم يهمس للجميع: ما دمت حيا فابدأ السير، لأن الطريق لا يموت ما دام هناك قلب واحد يؤمن بأن الألم هدية القدر. وبهذا انتهت مرحلة الحكاية لتبدأ أسطورة أكبر، أسطورة أمة ولدت من رماد التجارب ونهضت بلا سيوف ولا دماء، بل بقوة فكرة واحدة لم تنكسر: أن الطريق المليء بالأشواك لا يسلكه إلا العظماء، ومن سلكه صار خالدا حتى وأن رحل جسده. في نهاية الأزمنة، بعد أن عم الهدوء الأرض وغطت المدن بريقها بنور من المعرفة لا من النار، اجتمع الحكماء حول الشعلة الكبرى التي لم تخمد يوما منذ تأسيس أرض السائرين. كانت الرياح ساكنة والسماء صافية كمرآة عتيقة تعكس وجوه الأجيال التي واصلت المسيرة. وقف شيخ طاعن العمر، لحيته بيضاء كالثلج، يحمل عصا من خشب محفور عليها نموذج لا تفهم إلا لمن جرب الخسارة والنهوض. رفع رأسه نحو الشعلة وقال بصوت مبحوث من أثر السنين: لقد مرت قرون منذ أول خطوة على الطريق، لكن الدرس لم يتبدل. لا عظمة بلا وجع، ولا وعي بلا سقوط. الأشواك لم تخلق لتعذبنا، بل لتذكرنا بأن النور يحتاج جلدا وصبرا كي يرى. اقترب صبي صغير من بين الحشود، عينيه تلمعان كواميد بداية جديدة، وسأل بخفوت: هل انتهت الرحلة يا سيدي؟ أجابه الشيخ وهو يبتسم: الرحلة لا تنتهي ما دامت القلوب تخفق بالإصرار. كل نفس يولد يحمل داخله طريقه الخاص، مليئا بعقبات لا يعرفها سواه. حين يسير فيه بشجاعة يصبح جزءا من إرث العظماء، حتى وإن لم يكتب اسمه على الحجارة. سأد الصمت العميق، ثم ارتفعت أصوات الأطفال تردد كلمات منكوشة منذ قرون على جدران المدينة: لن نخاف السير ولو امتلأت الأرض شوكا، لأن الألم طريق الخلود. في تلك اللحظة اشتعلت الشعلة بضوء أعظم من أي وقت مضى، وأضعت كل الأفق كأن السماء نفسها تنحني احتراما لرحلة الإنسان في سعيه نحو الكمال. تداخلت النجوم مع اللهب، وتحول الضوء إلى شريط من الوميض الصامت يصعد ببطء نحو الفضاء، يحمل في طياته ذكر كل من ساروا. وهكذا اختتمت الأسطورة كما بدأت، لا بانتصار ولا بهزيمة، بل بإيمان لا يموت. لم يبقى سوى عبارة تردد عبر الأعصار، تمر من جيل إلى آخر كوصية مقدسة: الطريق المليء بالأشواك لا يسلكه إلا العظماء، ومن سلكه صار خالدا حتى ما أن رحل جسده. ثم انطفأ الليل بسلام، وبدأ فجر جديد، حيث كل إنسان يولد يفتح عيناه على طريق ينتظره، طريق يعرفه قلبه وحده،